مساء الخير مشاهدينا في كل مكان، اهلا بكم معنا وفقرتنا الثانيه في نجوم رياضه هذا الاسبوع. قبل ما نتكلم مع حضراتكم عن موضوعنا بنقول لحضراتكم نتيجه مصر والارجنتين في كاس العالم لكره اليد المقام في الدنمارك والمانيا. انتهى الشوط الاول بنتيجه 9-8 لصالح الارجنتين، ونتمنى ان شاء الله التعويض في الشوط الثاني عشان يحقق المنتخب المصري فراعنه اليد اول انتصاراتهم في هذا المحفل العالمي الكبير، ويعني يعودوا مرة أخرى إلى سجل الانتصارات بعد تلقيهم هزيمتين في أول مباراتين. فقرتنا الثانية مشاهدينا هذا الأسبوع كالعادة مع الرياضات الأخرى، وعودة مرة أخرى إلى التايكوندو. التايكوندو في تعريف سريع كلمة كورية الأصل مكونة من أكثر من مقطع. تاي معناها الرجل، يعني طريقة استخدام الرجل في أسلوب الدفاع عن النفس. كوان معناها قبضة اليد، ودو معناها طريقة، يعني الترجمة الحرفية طريقة استخدام اليد والرجل في الدفاع عن النفس. تايكواندو أو تايكوندو. ده مدخلنا مشاهدينا عشان نعرف أكتر عن ضيفنا المتميز في هذه الفقرة في نجوم الرياضة. هنخش لعالم التايكوندو ولكن من ناحية مختلفة، ناحية أفضل حكم دولي في العام 2018. بكل فخر ذهب إلى مصري الجنسية كابتن محمد عادل. مساء الخير واهلا بيك معانا كابتن محمد. اهلا وسهلا بحضرتك. اقول للساده المشاهدين بس تفاصيل عن هذا الاختيار. كابتن محمد عادل فاز بجائزة ولقب افضل حكم في العالم عن عام 2018 من الاتحاد الدولي للتايكوندو على هامش حفل ختام بطولة الجائزة الكبرى للتايكوندو وبطولة العالم للفرق، والتي اقيمت في الفجيرة في الامارات في شهر نوفمبر من عام 2018 بمشاركة 128 لاعب ولاعبة من 48 دولة من مختلف قارات العالم. هذه البطولة هي آخر بطولات الجائزة الكبرى في عام 2018 بعد بطولة الجائزة الكبرى في إيطاليا وإنجلترا وأخيرا في الفجيرة. كابتن محمد عادل بيعد من أبرز الحكام المصريين والعالميين، واللي شاركوا بمجهود وافر جدا في نجاح كل البطولات اللي شارك في تحكيم مبارياتها، وعلى رأسها طبعا الجولات المختلفة من بطولات الجائزة الكبرى وبطولات العالم. كابتن محمد منورنا. الله يخليك. اول مره يمكن في نجوم الرياضه بنستضيف افضل حكم في العالم في لعبه معينه، ومن حسن الحظ طبعا ومن مصدر الفخر انه يكون يعني مصري الجنسيه. الله يخليك، ده شرف ليا. الف مبروك على هذا الانجاز. الله يبارك. ونعرف كواليسه بقى، ايه الحكايه؟ هو دايما الاتحاد الدولي بيعمل حفله في ختام اخر جائزه كبرى خلال العام. الحفله دي الجالا اووردز، اللي هي بيختاروا فيها افضل لاعب، افضل لاعبه خلال العام، افضل مدرب، افضل حكم، افضل حكمه، وافضل فريق. ده بيتم عن طريق الفوتنج، التصويت من خلال الفرق المشاركه وخلال اللجان الفنيه، وكل الاعضاء الاتحاد الدولي بيخش يصوت على المرشحين في هذه الجائزه لكل بقى الكاتيجوريز دي اللي انا بقول لحضرتك عليها. فطبعا الموضوع عباره عن لابتوب، كل الناس تخش تعمل فوتنج للحكام المرشحين. انا جالي الدعوه ان انا هاخد، يعني ان انا مرشح ضمن احسن حكم في العالم. طبعا قبل ما اروح هناك الفجيره كان جالي ايميل ان انا مرشح للجائزه. طبعا مجرد بس ان انا اسمي كان يترشح للجائزه ده بالنسبه لي كان شرف كبير جدا، يعني ان انا امثل بلدي في حاجه زي كده، ان اسمي والعلم بتاعنا علم مصر يترفع في الجائزه الكبرى. ده حاجه بالنسبه لي كان شرف كبير يعني. بس تم التصويت في الحفله، وطبعا زي ما حضرتك عارف زي جوائز الاوسكار برضو بيبقى انفولوب مقفول، ظرف مقفول، ما حدش بيبقى عارف. كانت الحفله موجودين فيها لحظه اعلان اسم الفائز انت مش عارف انت هتبقى، ما حدش عارف. احنا مرشحين، هم 2 سيدات و2 رجال. ال2 سيدات كان في من الصين وبيلاروسيا. أيوة. في الرجال كان في مصر وفي روسيا، كان مرشح معايا حكم روسي. ده تم التصويت هناك والحمد لله رب العالمين الناس صوتوا لي فرق 8 اصوات، يعني برضو كانت في منافسه فيها. الحمد لله يعني. طيب عايزين نعرف بس اللجنه اللي بتختار، اللجنه اللي يعني ليها حق التصويت عشان تختار سين او صاد من الناس، اعضاء المكتب التنفيذي مثلا للاتحاد ولا الاتحادات العالميه في التايكوندو ولا؟ لا، الاتحاد الدولي هو اللي بيتم اختياره، بيختار الحكم. يعني احنا مرشحين مثلا في 2، فبيحطوا اسماء الحكام ويبداوا كل مجموعه تختار افضل العناصر الموجوده عشان يتم الفوت عليها. تمام. الفوت الاولاني اللي هو اسمه يترشح بس الاول، مين احسن حكم في البطولات، مين اداؤه كان بيبقى يعني زي ما تقول بالانسد، مش حد مغالى فيه ولا حد قليل، لا ده يبقى ثابت، مستوى الحكم ثابت في خلال البطولات.
فالحمد لله يعني كان تم ترشيحي فيها خلال سنه 2018، يعني كان مليانه انجازات كويسه بالنسبه لي. هنعرفها يا كابتن محمد معاك بالتاكيد، لكن نقول للساده المشاهدين كده ابرز الاختيارات اللي حصلت في عام 2018 بالنسبه للافضل في عالم التايكوندو. الاتحاد الايطالي حصل على جائزه افضل اتحاد محلي. اللاعب الكوري الجنوبي لي داي هون حاز جائزه افضل لاعب في العام، والتركيه ايرين يامان على جائزه افضل لاعبه. المدرب التركي علي شاهين هو افضل مدرب خلال العام، وكيسينيا تشوتشا من روسيا البيضاء هي افضل حكمة عن فئة السيدات. والمصري طبعا بكل فخر محمد عادل هو الافضل في حكام الرجال. كابتن محمد، الحكم الدولي في التايكوندو او الحكم العالمي في التايكوندو ايه مواصفاته؟ ايه المطلوب فيه عشان يتوفر، عشان ممكن يبقى في يوم من الايام يقال ان هو الافضل او يتم اختياره ان هو الافضل؟ الاول يبدا، يعني نبدا من اول دخولك التحكيم. مجال التحكيم ده بيبقى اختيار الاول محليا، وبعدين بتوصل بالتدريج، بتترقى، بتاخد دورات، بتسافر طبعا، بتحكم لغايه لما تبقى حكم دولي. بتسافر او يعني بيتم معاك الانفيتيشنز، الدعاوي ان انت تسافر البطوله ديت، وبتروح تسافر البطولات. بعد ما تسافر البطولات الناس بتبقى عارفه الحكم ده كويس، والحكم ده نص لسه بيتمرن كده لحد ما بتوصل لمرحله كويسه تقدر تروح بقى اولمبيات، بتشارك في بطولات عالم. كل ده مواصفات الحكم. وبعدين طبعا ثبات المستوى مع الظهور الجيد للحكم في مكانه بقراراته، بانفعال، يعني ما يبقاش منفعل وهو بيدي قرار، بالعكس بيبقى هادي، بياخد القرار المظبوط في الوقت المظبوط. لان طبعا انت عارف القرار بيتاخد في جزء من الثانيه. يعني احنا بنتكلم على مثلا كره القدم، لما بيجي حكم بيغلط وبنعيد ونزيد، وفي فار دلوقتي عندنا برضه في التايكوندو في فيديو ريبلاي وبيعيد المشهد، بس طبعا المشهد في الحقيقه بيبقى سريع جدا، اسرع من ما تحرك تشوفها بعينك المجرده. فالحكم هو بيبقى سريع ومواكب للاحداث دي، فطبعا اللياقه البدنيه لازم يبقى كويس، يتحرك بسرعه، عينيه كويسه، قراراته سليمه عشان يقدر يبقى حكم كويس. طب بما انك جبت رجلنا كده للحديث عن كرة القدم وعن اعتراضات اللاعبين على الحكام اللي بتصل في بعض الاحيان الى التعدي بالضرب، وساعات بتوصل في امريكا الجنوبيه ان الحكم ممكن يتقتل ويتضرب بالنار يعني. يعني ممكن نشوف مشاهد من هذا النوع في لعبه، يعني لعبه الى حد ما راقيه. لعبه التايكوندو هي لعبه دفاع عن النفس في المقام الاول، لكن في لعيبه بيبقوا عصبيين، لعيبه بيبقوا متحفزين، لعيبه بيبقوا حاطين على الحكم بالمعنى الدارج. طبعا ما بتوصلش المرحله دي. احنا في طبعا انت عارف الرياضات العنيفه هي جزء من حاجه اسمها الرياضات العسكريه اللي هي المارشال ارتس. المارشال ارتس ديت زي ما حضرتك مثلا في حد فوقيك وحد فوقيك وفي احترام للحكم، ما حدش يجي جنبيه. ممكن تعترض عليه في اسلوب حضاري في الاعتراض على التايكوندو، مثلا ان المدرب بيقدر يرفع الكارت بتاعه فيديو ريبلاي انه يعيد المشهد دوت، وحكم الترابيزه بيقيم الحكم اللي في النص اخطا في القرار ولا هو صح سليم، قراره سليم. فبيبدا يعرض الفيديو في شاشه كبيره جدا جنبيك، يعني مهيبه، بتتفرج على نفسك وانت بتعمل. لو في خطا بتشوفه، لو في حاجه صح يبقى انت متاكد، والناس اللي موجودين كلهم متاكدين ان القرار ده صح. بس فده الاعتراض الاولاني. الاعتراض الثاني ممكن يقدم ورقه، بس دي طبعا بيكتب فيها الاعتراض الرسمي ان ده حصل. مثلا ممكن يكون حكم الترابيزه نفسه اخطا او حكم المنتصف اخطا ومحدش عارف يجيب الحق دوت يعني. بس بيتم معاه اجراءات تانية بقى. الاتحاد رئيس الحكام الدوليين هو اللي بيتم معاه التعامل مع الحكم. ممكن يعني يتصل لايقافه مثلا عن مباريات، او يروح بقى لو يعني ياخد شنطته كده ويروح على المطار لو حدث كبير، يعني لو خطأ متعمد. هو اجمالا في كام حكم بيحكم مباراه تايكوندو؟ في 3 ركن، 3 ركن وواحد منتصف، حكم المنتصف، وفي حكم ترابيزه الفيديو ريبلاي، وفي التي اي اللي هو بيسجل مجريات الماتش، النقاط والانذارات. ده حكام ده طبعا انا بقول لحضرتك الموضوع سريع جدا يعني. ده في التنس كانوا بيحطوا حكم لكل خط. فالتايكوندو برضه بيحط حكم منتصف يدير المباراه، ما عليه ان هو يدير المباراه لبر الامان، يعني يطلع المباراه تطلع بشكل سليم لغايه نهايه الحدث، نهايه الماتش، ويكسب اللي حقه يكسب. وانما حكام الاركان ليها دور ان هم طبعا بيضيفوا النقاط التكنيكال بوينتس اللي هي النقاط الخلفيه، وبيضيفوا البانشات، لان ضرب التايكوندو دلوقتي دخل فيه الايدين بقى، ممكن يضرب بانش يتحسب. حكام الاركان بتضيفه. ممكن تساعد حكام المنتصف على الغاء نقاط، لو هو بيقدر يقول له مثلا انت اديت انذار او ما لغيتش النقاط، فهو بيبدا يمسح النقاط دي، يعني بيساعدوه فيها. وطبعا القاضي اللي هو قاعد على الترابيزه اللي هو رئيس الملعب، اللي هو الفيديو ريبلاي، الفيديو ريفيو،
ده بيبقى الشخصيه اللي في ايدها الاخر، زي ما يكون حضرتك وصلت للقضاء كده، يقول لك المحكمه الاولانيه المحكمه الثانيه بعد كده ايه اخر حاجه خالص اللي هو قراره ما بيبقاش فيه رجعه، ما ينفعش اعترض عليه حد. يعني انا اخدت قرار، انا رفعت الكارت اعترضت، حكم الفيديو اقر بان انت ليك الحق، المدرب الثاني مش من حقه انه يعترض عليه، خلاص هو كده ده قرار نهائي. ده الحاسم. فطبعا موضوع يعني صعب مش سهل، وحكم المنتصف مهامه كتيره جدا، متابعه الانذارات اللي بيديها تسجل على الشاشه مظبوط، متابعه السكور، متابعه مجريات الماتش والاخطاء اللي بتطلع من اي لاعب، الخروج بره، الوقوع على الارض، كل ضرب تحت الحزام، الحاجات بقى اللي هي بتدي عليها الانذارات والاخطاء. جميل. كابتن محمد، طوال مشوارك التحكيمي اللي عايز اعرف منك يعني بقاله كام سنه تحديدا دلوقتي واحنا في 2019، اكيد في مواقف استحاله تنساها، مواقف كده بارزه في ذاكرتك وبتنور كل شويه وبتستدعيها مع احداث مشابهه ومواقف مماثله ما بتنساهاش ابدا. طبعا انا يعني طبعا لو سردنا من وانا في حكم تحت التمرين لحد ما بقيت دولي، وبعد كده انا بقيت دولي 2004، انا كنت حكم محلي 2003. فاحنا تدرجنا بسرعه، لان كان الحمد لله كان ساعتها لجنه الحكام المصريه كان كابتن حسام مرسي وكابتن محمد حسني وكابتن علي نور، كانوا شايفين ان في مجموعه حكام جديده ساعتها كويسين، مستواهم كويس يشرف، فزقونا جامد جدا بحيث ان احنا دخلنا كمان دولي سريعا. تمام. بس الحمد لله رب العالمين وفقنا فيها وبقينا نشرفهم يعني. لكن لو بقى يعني 15 سنه تمام. فلما وصلنا بقى المرحله الدوليه ما انساش مثلا ماتش كنت بحكمه في الرباط في المغرب 2017، دي بطوله برضو جراند بري اللي هي الجائزه الكبرى. كنت بحكم ماتش الدايمون لي اللي هو حضرتك لسه قايل افضل لاعب في العالم، ده دي تاني مره ياخدها على فكره. وبالمناسبه كوريا كمان خدت البطوله بتاعه الفوجيره دي. الفوجيره طبعا، لا كوريا يعني كوريا وايران احسن دولتين في التايكوندو، وروسيا بقى يعني. وانجلترا دلوقتي طالعه، يعني في منافسه غير طبيعيه بين الدول دي دلوقتي على الميداليات الذهبيه كلها. احنا بنعرض للساده المشاهدين دلوقتي يعني ماتش حضرتك بتحكم فيه، كان طرف ده نهائي بطولة الفوجيرة. ده الماتش بين روسيا وكوريا، كان الروسي ده مصنف رقم 1 لكنه خسر الماتش. لا الروسي كسب الماتش. ده كان هم عندهم 2 روس جامدين جدا، الهيفي دوت والولد بتاع 80 ماكسيم اشهر لاعب. نرجع بقى لمباراه 2017، كان ايه اللي حصل؟ فدايهم لي وهو بيلعب المباراه هو متمكن جدا لدرجه ان هو اللعيب اللي قدامه ما بيعرفش يلعب. انا نسيت ان انا حكم في الماتش ده، انا نسيت ان انا حكم، قعدت اتفرج على لعبه، على يعني انا فجاه كده فوقت نفسي قلت لا فوق كده انت حكم، انت تفاعل مع المباراه. الولد لعيب جامد جدا طبعا، احسن لعيب في العالم. فلدرجه ان هو وهو بيعمل راح نازل لامس رجل اللي لمسه بايده كده ورجع تاني، الولد ما رفعش رجله زي ما يكون بيعمل تنويم للولد، ما اعرفش ايه اللي حصل. الصاله طبعا كلها يعني كانت بتهيص على الحاجه زي كده، ازاي واحد بايده ينزل يلمس رجليه ويرجع من غير ما يلمسه. ده كان بالنسبه لي صراحه برضه حدث كبير جدا، وقعدت ادرب يعني افنط القانون في دماغي، اشوف له اي انذار اديه له. ما فيش انذار. انتهى كام اللقاء ده يا كابتن محمد؟ نعم انتهى كام النتيجه بتاعت لا هو كسب، بس كان كسب بسكور، فرق بسكور يعني. كان مثلا 17-5 7 حاجه كده يعني. لا هو ما شاء الله يعني في السنين الاخيره يعني متفوق جامد جدا. يعني في المباراه في الفوجيره في اللي فاتت كان اخر ماتش كان 65 نتيجه 65 18 ولا 20 65 18. لا كان ماتش باسكت يعني. في التايكوندو حاجه فعلا خياليه يعني. بيلعب كل حاجه يعني، بيضرب كل حاجه الضربات. هو في البطوله دي مشاهدينا اللي بيتكلم عنها كابتن محمد عادل في الفوجيره، كانت بطوله الجائزه الكبرى الاخيره. كوريا الجنوبيه طبعا حلت في المركز الاول باحرازها 8 ميداليات ملونه، 4 ذهب و3 فضه و1 برونز. طب بما ان حضرتك جبت لنا سيره بقى يعني كوريا وايران وروسيا دلوقتي وانجلترا، موقع مصر في التايكوندو العالمي شكله ايه؟ والله الحمد لله احنا عندنا ميداليه هدايه ملاك في الاولمبياد ريو 2016 حطتنا على خريطه ان احنا من ضمن الدول الكويسه في التايكوندو جدا، وبنحاول جديا ان احنا نفضل على المستوى ده. يعني الاتحاد بيدعم سيف عيسى طبعا، عندنا دلوقتي لعيب ما شاء الله عليه، ربنا يشفيه طبعا من الاصابه اللي هو فيها دلوقتي حاليا.
انما هو طبعا يعني لعيب من المصنفين الرابع او الخامس على العالم. لا بصراحه ربنا يبارك فيه، يعني ربنا يحميه، من احسن لعيبه انا بشوفها وليه مستقبل باهر. بس طبعا انت عارف العدد ما بيبقاش كبير قوي في الاولمبيات، انت ممكن تتاهل باربعه، في 2 ولاد و2 بنات. فبس سيف من الولاد ربنا يبارك له، يعني ان شاء الله باذن الله باذن الله ندعي له يعني ان هو يتاهل ان شاء الله الاولمبيات الجايه، وان شاء الله يبقى له مكان في الميداليات. والبنات عندنا هدايا، عندنا رضوى، عندنا نور حسين، عندنا في لعيبه كتير قوي برضو واخدين يعني الطريق كويس. فاحنا كويسين، بنوصل لمرحله كويسه جدا متقدمه، وبنيجي بس فرق الخبره وفرق الاحتكاكات والحاجات دي كلها بتقف عقبه في دور الثمانيه. دايما يعني الكوارتر فاينل بتاعنا بيقف دور الثمانيه كده، وتحس ان ايه الدنيا لسه قدام شويه خبره. مع الخبره بيعدوا، يعني مع الخبره زي سيف كده مثلا، خبرته واتجاهه وتمرينه واصراره بيعدي. لا يعني ما شاء الله سيف اخر 2 أو 3 جايزه كبرى جايب ثالث في 2 وجايب فضه في واحده. يعني لا سيف ما شاء الله ربنا يشفيه بس من اصابه ركبته، وان شاء الله يرجع كويس ان شاء الله. طبعا انت بتتكلم عن الجيل الجديد يا كابتن محمد، هنا الملاك وسيف عيسى وعبد الرحمن خلف وغيرهم من الاسماء الكبيره في اللعبه، لكن في اجيال قبل كده طبعا علمت في التايكوندو في مصر طبعا. يعني لازم ما اقدرش انكر ابدا، او ما اقدرش انسى اسم الدكتور عمرو خيري. ده يعني من اهم الاسماء، وحصل على ميداليه اولمبيه لما كان التايكوندو على هامش الاولمبيات. كان بيشارك بشكل شرفي يعني. تمام. وبعد كده عندنا برضو اول ميداليه اولمبيه كان تامر صلاح. يعني اول ميداليه اولمبيه رسميه كان تامر صلاح، جاب برونز 2004 طبعا في اتينا. فلا احنا عندنا برضو يعني التايكوندو الحمد لله في مصر دايما ولاد، يعني دايما يطلع لنا حاجه. طبعا كابتن عمرو ده يعني كان قاعد لتامر في 2004، يعني تخيل هو اللي بيمرنه وهو اللي بيكاتشن له في المباريات. هتفاجئ ان هو كانه بيلعب. كابتن عمرو يعني كان ربنا يشفيه ويعافيه، هو كان استاذنا كلنا يعني. وطبعا انا يعني كابتن عمرو سليم برضو كان رئيس اتحاد مصر تايكوندو دلوقتي. وما اقدرش بقى اقول يعني كابتن حسام مرسي رئيس لجنه الحكام، كان جيل ذهبي يعني، ده اللي قوم التايكوندو في 2004 وخلانا نوصل للميداليه الاولمبيه. كابتن عمرو خيري ان شاء الله هيكون معانا في نجوم الرياضه قريب، بنقول لكم للساده المشاهدين طبعا ده شرف لينا كلنا. السؤال الاخير ليك يا كابتن محمد، نصيحه بتقدمها لكل رياضي وبالذات للاعبي التايكوندو تقول لهم ايه؟ والله المقومات لازم تبقى عندك كلاعب: الاصرار، الحماس، اللياقه. تمرين اللياقه البدنيه ده اساسي في التايكوندو زي اي رياضه عامه. وطبعا ما حدش بيزهق من الرياضه. انا كل يوم لازم واحد يمارس رياضه، مشي تقدر تعمل يعني في اي سن تلعب الرياضه دي، مش محدده بسن معين. بس انا طبعا تايكوندو بقى كتايكوندو لازم تمارس المرونه جامد جدا، لان ده اساسي اللعبه. ما فيش لعيب تايكوندو ما عندوش مرونه كويسه. سرعتك لازم تعليها، وضرباتك، قوتك، كل ده لازم تهتم بيه عشان تبقى لاعب تايكوندو. وتشوف كتير، لازم تسافر كتير وتمارس تايكوندو ده كل يوم، ده في الدم يعني. التايكوندو ده بيمشي في دمنا كلنا. جميل، ربنا يخليك. نصايح من ذهب طبعا من اسم كبير في عالم التايكوندو في العالم، الحكم المصري العالمي الدولي محمد عادل، هو احسن حكم في العالم في لعبه التايكوندو في عام 2018. بنتمنى ان شاء الله الانجاز ده يتكرر كابتن محمد، ونشوفك في 2019 و2020. ولا السياسه ممكن تلعب دور وتخلي لا هي مش سياسه، هي الفكره ان بيتعمل مره يعني في العمر التحكيمي كله، هي مره في العمر ان انت اسمك يترشح اصلا مره. انت ترشح الحمد لله رب العالمين. الف مبروك يا محمد، نورتنا وتشرفت طبعا بوجودك معانا في نجوم الرياضه. شكرا لكم مشاهدينا على المتابعه، ونشوفكم ان شاء الله في نفس الموعد الاسبوع المقبل لنجوم الرياضه على المصريه على الهواء مباشره، ومساء الخير.